عندكم حزب ويمولوا فيكم وعندكم فلوس وراكم جمعيات واحزاب. بالنسبة لي مانيش مسامح، والمسيره هذه مسيره خلصت الاجر في بالي بها، راني باش نبداو واضحين. التيار الديمقراطي جاب خلص الناس، خلص وجاب الناس وعباهم في الكيران وحط، ما وصل حتى شيء في الاخر، اربع كعبات. حركة مانيش مانيش مسامح يمارسوا في ممارسات رابطات حماية الثورة سيئه الذكر. اي دليل تحب تجيبه تمدوا خويا نعطيوك، هيا جمعه من الزمان مدلنا هالشيكات وهالحفلات وهالبنوات اللي تحكي عليهم. حملة مانيش مسامح راهي اغلبها، الاغلبية الساحقة نتاعها طلبه. مانيش مسامح هما هكا الشباب اللي اليوم رافضين عوده المنظومة اللي عاناو منها وترباو في هكا القمع اللي عشناه في فترة بن علي، واليوم احنا رافضين رفضا تاما الرجوع للمسالة هذه، للحقبه هذيك وطرق التعامل مع الشباب ومع المواطن اللي استعملتها السلطة في وقت بن علي والقمع هذاك. ها شكون مانيش مسامح، ومعهم زاده العديد والعديد من الناس اللي ظلموا والا يعبروا اليوم، معناها لقاو صدى للغضب نتاعهم في مانيش مسامح. مانيش مسامح.